يما انا طالع. يما انت وين رايح؟ يما انا صرت كبير، تقولي لي وين رايح؟ صرت كبير ها؟ يما ما تشوفيني طولاتني عرضاتني. جا شيخ على الفراش. ها؟ صاير رجال ومشخه. هذا ايش بيه يسولف روحه؟ تعال يا ولد. ها خالو وياي؟ اي خالو وياك، ايش بيك تمشي وتسولف روحك؟ خالو والله مليت، هم دوم تصيح علي ومليت من عتها. لا ما يصير، انت شاب كبير، امك شلون تصيح عليك؟ تريدني اروح احكي وياها؟ خاف اقول له يروح ليها وتقول له الشيخ على روحه. لا لا عمي لا تروح. يلا بعد عم، انت بكيفك. يلا عمي في امان الله. الله وياك عم، الله وياك. والله خطيه كسر خاطري، خل اروح لما اشوف افتهم شنو السالفه، هسه هذا خطيه. يلا. ها خالة تفضل. حجية ما يصير هيك، ابنش ضايج ويقول امي يوميا تحكي علي. انا احكي علي مو زين حاملته بالبيت؟ ليش خاله؟ هو شو مسوي؟ يا خالة دمر البيت، كل ساعة شيخ على روحه. الشيخ على روحه. يلا يلا في امان الله. الشيخ على روحك وتقول تحكي علي، انا اعلمك اليوم اذا ما شهرك بالمنطقة. هالايام الوالد من شيخ على روحته. هذا ظني يحكي علي. عمي قواك الله. هلا عمي، هلا بيك. عم انا خوش لقيت لك دكتور، ليش ما نروح لي انا وياك؟ ليش عم انا شبيه؟ عم انت معذب امك ويومي اشق على روحك، صدق كذب. الله لا يوفقك يما، شارتيني بالمنطقة. ابو شخه.